عليكم معكم مدام العراقي. كنكون فرحانه دائما اني نبارطاج معكم لي فيديو، تنبارطاج معكم لي زيكسبيريونس والنصائح. كنحس بان لي 500 بيرسون كي سو ابوني عندي بحال اللي مسؤولين مني، لان فيهم دي جون اللي كنحس بانني خصني ننصحهم، وكاين دوت بيرسون اللي ما محتاجنيش وهما ابونيين لي وقادين براسهم، ولكن تندير لهم بحال قضيه كوكاكولا لا بوبليسيتي دو رابيل. في الماركتينغ كوكاكولا elle existe ça fait longtemps, d'accord. ما محتاجاش لا بوبليسيتي، tout le monde la consomme, tout le monde l'achète, tout le monde connaît كوكا، ولكن de temps en temps تطلع شي بوبليسيتي pour te dire je suis là. انا اليوم بالنسبه للناس الاخرين انا تنذكرك وفادك انك تنفع المؤمنين. بالنسبه لي بيرسون اللي كيشوفوني لا بروميير فوا، تنتمناك تشوف الفيديوهات ديالي وتشوف المحتوى ديالي، ولا راقك ما تبخلش عليا باشتراك، وانك تبارطاج مع لي زامي باش توصل النصيحه لواحد الماكسيموم ديال لي جون. اليوم quelle que soit ta destination, quelle que soit ta couleur, quelle que soit ta religion, quelle que soit ton origine, quel que soit ton niveau social, si on te donne les moyens, tu peux devenir quelqu'un, tu peux faire quelque chose. إذا اليوم كيف ما كانت الوضعيه الاجتماعيه ديالك، كيف ما كانت الوجهه ديالك، كيف ما كان اللون ديالك، العرق ديالك، الدين ديالك، الطبقه الاجتماعيه اللي انت كتنتمي ليها، الا عطيناك واحد الاليات انك اليوم سوا سيغ غادي ترجع واحد الانسان مهم في الحياه، داكوغ. يمكن لك دير شي حاجه متفق معايا، ولكن كاين واحد الاليات اللي عندك انت ما محتاجش يعطيهم لك شي حد. يا اما تو لي زيكسبلوات بوزيتيفمون، يا اما تو لي زيكسبلوات نيجاتيفمون. الاليه الاولى مهمه، لا شوز لا بلوز امبورطونت كو تو بوسيد tu te rends même pas compte, il y a le fait de dire oui et le fait de dire non, tout simplement. Il faut oser dire non quand il le faut. ما تكونش une personne qui dit oui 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 le monsieur oui oui. لا، حتى في l'approche client ولا في التكنيك دو فونت on a واحد type de client اللي هو un monsieur oui oui. le monsieur oui هذاك كيدي oui à tout، هذاك il se fait arnaquer facilement، لان الا مشى هي عند شي بيع شرايه صحيحه في شي مغازان غادي تلعب عليه وغادي تبيعوا شي حاجه وما ياخذوش، غيلقى راسو بان داك الشيء اللي شراه ماشي هو اللي كان داخل يشريه، ولا كان داخل يضرب دوغاز دق كوموندي مصيد في شي حوايج. اذا ما تكونش انت هو ديك مسيو وي وي، il faut savoir dire oui quand il le faut, il faut savoir dire non quand il le faut. Alors il faut rester soi-même, il faut refuser de prendre une substance qui va diminuer de vos compétences, de vos capacités mentales. Il faut refuser de prendre quelque chose qui va pas te laisser ressembler à un être humain. خصك اليوم انك ترفض تاخذ شي حاجه اللي غادي تدمرك، اللي غادي تقلل من القدرات ديالك، سواء فيزيولوجيك اما القدرات ديالك مونطال اما بسيشيك، اللي غيمكن لها تدمرك. اليوم dans la vie vous devez chercher des choses qui viennent augmenter vos facultés et non pas les diminuer. خصك تعرف بان اليوم الا عطيتك انت كي دافيون وقلت كركب مع هذا البيلوت غيديك واحد الوجهه، غتكون فرحان بديك السفره اللي غتسافر، ولكن لاحظتي بان ديك البيلوت الى غولي ان جوان بالعربيه تاع العربي تكامي شي حاجه، واش غادي ترتكب فيه؟ تقول لي لا. ايوا علاش لا؟ راه بيلوت وراه قاري وراه عنده اون اكسبيريونس، اش اليوم يجي يتحكم عليه ما بغيتيش يركب معاه؟ حيت كامي حل مات 1 + 1 = 2. حيت كامي سوا سور بان لي كومبيتونس لي كاباسيتي مونطال ديالو، لي فاكولتي مونطال فيزيك اي بسيشيك ديالو ما ايزون ديميني، ما غايشوفش مزيان، ما غايكش مزيان، ما غاديش يتحكم في السياقه ديالو مزيان، ما غاديش يشوف طابلو دبور مزيان، باش بزاف الحوايج. اذا ما تقتيش فيه لانه هو بيلوت، ما تقتيش بداك البيلوت انه يضمك ويطيحك. ايوا علاش يا سيدي اليوم انت بيلوت ديال راسك؟ انت انت هو الطيار ديال راسك، انت هو البيلوت ديال راسك وجالس كتدمر راسك براسك. tu prends des substances qui te font ressembler à quelqu'un d'autre، ou انك tu peux ressembler à اي حاجه الا une personne équilibrée. اذا il faut savoir oser dire non الحاجه اللي غادي تدمرك. il faut être un bon gestionnaire. في الكوميرس كنقولوا دائما هذا un bon gestionnaire ou un mauvais gestionnaire, d'accord. pour le bon gestionnaire aujourd'hui je te demande pas d'être gestionnaire ديال les chiffres. Je te demande pas d'être gestionnaire ديال les idées. Je te demande d'être gestionnaire ديال نفسك. إلا عرفتي أنك اليوم تدير نفسك
داكوغ. اداره النفس راه غادي تعرف تكون انسان تدير اشياء اخرى. دابا انت ها لا كرياتور هيومان اللي خلقها سيدي ربي ما عرفتيش دير لها الاداره. اذا خصك تعرف بان المسؤوليه ماشي عليك بوحدك، المسؤوليه حتى على الناس دايرين بك. خصك تعرف بان اليوم الا بغينا نغرسو هي واحد الورده، واش تنقيسو في ديك الورده؟ الا بغينا نغرسو اون بلانت واحد ربيعه واحد، واش كنقيسو فيها؟ ما تنقيسوش فيها. اذا pour qu'elle puisse pousser vous allez vous occuper de quoi? L'atmosphère, de l'air, du sol. Vous allez vous occuper de tout sauf la personne. اذا اليوم حنا خصنا on doit s'occuper، خصنا نهتموا بديك المحيط ديال ديك الشخص. ما ندويوش معاك انت، المحيط ديالك، العلاقات ديالك، الغولاسيونيل ديالك، الجو اللي انت تتعيش فيه، هذاك هو اللي خصنا ننتبهوا له ونتيديو السينيال دالا. داكور. لانه هو اللي غادي يجعلك واش تو فا بوسي او با. بحال قضيه لا بلانت، جو رابيل انكور اون فوا، لا بلانت الا بغينا نغرسوها ما تنقيسوهاش صافي، ما تنهتموش بها. حنا ما تنمشيوش نديرو فيها شي حاجه نضربوها بشي شوكه، كنهتموا بديك لو سول ديالها، تنهتموا الاملاح المعدنيه تعطوها، الماء بالهواء، واش خصها الضوء واش خصها الهواء. هادشي اللي خاصك انت، خصك تنقي لاتموسفير ديالك. داكوغ. الا كانت لاتموسفير وهادشي اللي داير بيك مزيان، وحتى لي بارون مسؤولين، حتى ان فيت التعليم مسؤول، كلشي مسؤول. واليوم خصك تعرف بان لا دروغ ماشي ديك لا سبستانس كو تو اون تران دو فومي ولا دو بوار ولا جو سي با دي انجيكسيون ولا العجب هذا خرج. راه حتى لي ريزو سوسيو راه تا هما واحد لي سبستانس اللي يمكن لهم يدمروا الانسان، لان الا ما عرفتيش تقول نو لاي حاجه tu vas juste consommer parce qu'on est une société de consommation par excellence. غادي تخرج على راسك، لان ديك 5 minutes que tu es en train de passer راه ماشي راك زعما you are losing time وصافي، ماشي كنضيع الوقت وصافي، لا راك تتشبع بافكار، كتشبع بديزيماج، تدخلوا لدماغ كلمات، لودنك كلمات، اي دوكو تتولي تو كونسوم تو سا، وتولي داكشي عندك مبتذل، تولي عندك عادي تسمعو عادي. الوغ لا كروا لا، الحاجه اللي غدرني ما تكونش ديك المسيو ويوي بحال اللي قلت لكم، ديك المسيو ويوي اللي كيدخل المغازان اي حاجه قالوا له ويوي في التكنيك دو فونت راه سي غراف، هذاك غيكره عليه اي حد. اذا خصك تكون انت جيستيونير ديال نفسك وما تحاولش تدمر نفسك، او كونطرير تلقى بنفسك الفوق. خصك تعرف بان اليوم ماشي حيت انت ولد اكس ولا ولد ايكغيك انك ما يمكنلكش دير لا بيتيز، لا سا ريان افوا. يمكن لك يكون باك هو من المراتب العليا وتكون انت تو في دي بيتيز كبار، انك tu fais n'importe quoi، tu peux même ressembler à un voyou، تكون باك شي حاجه في المجتمع ولدو ان فويو، وكيمكن يكون باك انسان عادي جدا جدا كاع اقل من جدا، وتكون ولدو قادر وعنده واحد الصوره طيبه. لان ليس الفتى من يقول كان ابي، لكن الفتى من يقول ها انا ذا. داكوغ. انت اللي خصك تغير من نفسك، بداهي انك ما تقولش لاي حاجه اللي تعطاتك، وتعرف تختارك في الاشياء ديالك. خصك تكون اون بيرسون كي اوز بارلي، خصك تهضر، تريني نفسك على انك تهضر، تو دو كومونيكي. وهاد لا كومونيكاسيون دابا ندير واحد لا فيديو على بريز دو بارول ديفون لو بوبليك، نعطيك لي زيليمون كيفاش تقدر تحدى ديك الخوف اللي عندك ولا التيميديتي اللي عندك، وتقدر تواجه الناس وتهضر قدام مجموعه الناس، يكون 1000 حتى 10000 نهضر. انا دوبوي توجور جيتي سوسيابل، جوزي بارلي، جوزي بلاسي مي مو، بيان سور جو شوازي مي مو، مي ما نحشمش كونتي يفو، ما نحشمش، ماشي عاود الحشومه بلا قياس وانت جالس كتدمر راسك في الكوين ديال البيت في راس الدربه، وحشمان حشم هي بعدا على نفسك، ما تدمرش ديك الخلقه اللي عطاك سيدي ربي. اليوم خصها تكون عندنا اون كومونيكاسيون فورت، خصها الكومونيكاسيون يكون عندك تواصل. الا كنتي انت عندك اختك تواصل معها، كومونيك معها، عندك ولدك كومونيكي معها، عندك خاك كومونيكي معاه، الاساسي دي كومونيكي. ما خصناش يكون عندنا ان سوجي تابو، صافي وصلنا لواحد لا سوسيتي ما خصناش نكون عندنا ان سوجي طابو نحشمو منه.
نهضروا مع الدري الصغير على الجنس، نهضروا مع الدري الصغير على الاغتصاب، نهضروا مع الدري الصغير على بزاف ديال الحوايج. بيان سور بروغريسيفمون اون فا با شوكي. ولا كانت بنتك هضر معاها على بزاف ديال الحوايج، يا درتي هادي تقدر توصلك لهادي. كاينش لا حشومه، انا ما بقاتش حشومه هي تخليها تمشي على برا وما تكونش عارفه ويتلهى عليها اي واحد وتولي هي ضايعه. لا ماشي حشومه. خاصك يفو سافوار كومونيكي، يفو سافوار دير لي شوز لي زونفون ديالهم باش بور كي بويس شوازير حتى هما لو بون شومان معانا. الدري الصغير ملي كتمتد ديال المدرسه كتقول له ولدي عندك يقيسك هذا هنا، عندك تدخل للطواليت ميكست، عندك يقول لك شي واحد دير هادي وديرها له، عندك يقول لك البراني ما تدويش معاه، ما تمتش، ما تاكلش من شي حد كبير. كبار بناتنا كبار تقول لهم عندك تمشي مع صاحبتك تكتب لك شي حاجه. وي كنظن بان الفيلم انا بعدا كو جي فيو انا سي غار فين كنت نتبع الدراما المغربيه، ولكن ديرنييرمون كون جي فيو هاد ديال دري سافوار فريمون ان غران شابو. لان ان غران شابو بيان سور لي زارتيست وهذا وسيناريست وكلش لا ميزون سين اي تو، مي لي ميساج كي زون باسي بينوا كلشي. الحاجه اللي لي بارون خايفين يهضروا عليها وحشمانين يهضروا عليها وهذا خلاو في واحد الوقت اللي جالسين لي بارون مع لي زانفون لي زامي كلشي جالس في كاع في لي كاتيجوري ولاح لي ميساج واحد الاخر. هذاك النوع ديال لي ميساج اللي خصهم يتلاحوا لي زانفون باش حنا ما ندمروهمش. اذا لو شيمان كو تو فا بروندر هو اللي غادي يبين لك حياتك. يا اما غيكون ان بون شومان غيديك في طريق الخير، يا اما ان شومان اللي فيه بزاف ديال الفيراجات سوا سيغ غادي تطيح. اليوم خصك تعرف بان لي بيرسون اللي كي نو اوكان سانس دو لور بروبر كومبيتونس اي فون رونتري ان كومبيتيسيون parce que c'est leur seul plaisir c'est avoir une longueur d'avance sur les autres. الانسان اللي ما تيكونش عنده واحد المؤهلات تيبقى دائما هي داخل في واحد الصراعات، لان الهدف والهاجس اللي عنده في دماغه هو يكون احسن من الاخر. اليوم ما تحاولش تكون احسن من الاخر، اليوم حاول تبني نفسك، تكون انت مزيان، تكون انت مسؤول على ذاتك وتكون ان بون جيستيونير ديال راسك. انا سي فوز ابريسيي، لانك سي فوز ابريسيي لي زيشيك دي زوتر اون ابل سا اون مالادي، سي با اون ريوسيت. الا كنتي انت كتفرح لان انسان فشل في حياته، صديق ولا الاخ ولا اي واحد فشل في حياته، عرف بانك مريض، بانك ماشي انسان سوي، لان هذيك ما كتكونش اون ريوسيت. لا ريوسيت هو اللي كتكون انت كتحس براسك مزيان، وانت كتحس بالمؤهلات ديالك مزيانه، وانت كتحس بانك تقدر تعطي وتوصل وتكون واحد الانسان نافع لنفسك ونافع للمجتمع. اذا خصك تعرف تسورمونتي لي زوبستاكل، تحدى نفسك وتحدى العقبات، لان ملي كنكونوا جون si notre cœur il est brisé, tout est brisé après. خصك تعرف كيفاش تحكم في العواطف ديالك وفي المشاعر ديالك. Même si vous en fait vous vivez des situations les plus horribles, vous pouvez soit en sortir en utilisant l'expérience pour devenir un être humain meilleur, soit utiliser cette expérience pour devenir une personne horrible وتدمر نفسك. اذا دزتي بشي عقبه، دزتي بشي مشكل، عندك حل من اثنين: يا اما كتستعمل ديك التجربه ديالك وديك الحاجه اللي دزتي بها تستعملها بوزيتيفمون، كتطورها وباش ما تعاودش طيح فيها وكتمشي اون افون تقول الله ينعس الشيطان ماشي مشكل هذه طيحه ونعاود نزيد، يا اما كتبقى عايش في الدمار وكتمشي لديك لي سبستانس وكتزيد تهلك راسك دوبلومون. يعني امبوسيبل تقدر توصل لشي حاجه. الوغ شاك فوا كون ان فيت ملي كيكون عندك المال يا دوز اوبسيون، pouvez soit devenir blessé soit devenir sage. صافي كيكون عندك هذيك ديك لا سيتوياسيون اوريبل دزتي منها، يا اما غتبقى مدمر وتبقى هي جالس كتبكي على راسك، يا اما غادي تولي قاد بشؤونك. وهذاك هو اللي بغيتك تكون اليوم، تكون قاد بشؤونك. اليوم انا كنطلبك ما تنطلبش منك شي حاجه كثيره تكون عندك، خصك تكون عندك لا فولونتي، تكون عندك الاراده. الا كانت عندك الاراده سوا سور غتخرج الماء من قلب الحجر. خصك تكون ديتيرميني، عارف شنو باغي دير في حياتك. خصك تكون عندك لونفي، افوار اونفي. ماشي شي واحد باغ اكزامبل غادي ينوض يقرا وهو ما عندوش لونفي كاع باش يقرا، سوا سور لا رونتابيلتي ديالو غتكون زيرو، لان خصك تكون عندك لونفي. وحاجه اخرى يفو ات هومان، سوي هومان، خصك تكون انساني. يفو فالوريزي لي جون، تعطي قيمه للناس باش يعطوك قيمه، لان تعطي قيمه ماشي باش يعطوك قيمه. الا عرفتي تعطي قيمه للاخر
راك عرفتي تعطيكي من نفسك. اذا تنظن بان عندك كاع لي زيليمون دو باز باش تكون كلكان سوي في المجتمع، باش تعيش اون في بريسيوز. الوغ فو دوفي ديسيدي، يا اما فو فولي انفستير هذيك لي كومبيتونس لي كاباسيتي ديالك في شي حاجه، يا اما بانك توصل، يا اما vous allez rien faire et vous allez vous jeter n'importe où. اذا عندك واحد ليليمون اخر هو الوقت. الوقت ديالك ما تضيعوش في نيمبورط كوا. هذاك الوقت هو ليليمون فوندامونتال اللي كيمشي. الوغ si vous n'êtes pas conscient بان الوقت يصنفي، خصك تعرف بانك tu n'es pas immortel, tu vas mourir un de ces jours. خصك على الاقل il faut investir le temps ديالك، être gestionnaire de نفسك، être humain، vouloir faire des choses. عندك تكون عندك la volonté, savoir dire oui quand il le faut, savoir dire non, oser dire non et beaucoup de non quand il le faut. كاين شي واحد احسن منك انت هو. دي فوا خصك تكون سيلفيش، خصك تكون اناني. دي فوا الا كنت غادي ندمر نفسي ونفضل شي حد عليا باش ندمر نفسي، لا بلاش، جو با بيزوان دو في. اذا تنتمنى لكم الخير الخير الخير، وراه الخير كله القدام. فوزيت انكور جون، جو فوزيم مدام عراقي. ما تبخلوش عليا، تابوناو، لايكيو، بارطاجيو. السلام عليكم.